هولا هولا طنجاوي. لا matricule. خوتي مرحبا بكم في فيديو جديد، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كنغوروا عليكم وكندوروا مرة مرة هيك ان شاء الله. من دوج جبرتونا دي شي 10 الصباح دابا. طالعين حنا في طاولة الحافة غادي نفطروا تما وحده فيهم، باقي ما قررناش سنوصلوا تما ان شاء الله ونفطروا وحده فيهم. so خليكم معنا خوتي، واللي جديد باقي جديد معنا في القناة اول مرة غادي ينضم لينا، مرحبا به وتابونا معنا و like like بتزيدوا تدعمونا وتحمسونا نعدلوا فيديو جديد ان شاء الله. كما كتشوفوا اخوتي اليوم الصباح النهار مزيون بزاف، شميشه ما كاينش برد، طاح شوية برد دابا شي حاجة. ها كما كتشوفوا النشاط معنا ايمن هو تا هو en forme، ياك اخي ايمن؟ عليكم السلام. كما كتشوفوا الجو واعر بزاف صراحة ديال الخروج، انسان يبدل الجو وكذا، وان شاء الله يدوز نهار واعر. جبرتونا واقفين في بارادا، دابا انا كتكون في دريسيه الاخوان، كتكوني في هاد الجوايه هادي. دابا جبرنا كتسناو، جبرتونا هنايا كتسناو الترامبيه، غنهودو العقبة كومير، اللي كيعرف طنجه كيعرف العقبة كومير. من تما غادي نخطروا يا اما نمشيو للحافه ولا لحنفط. وكما كتشوفوا الجو ديال اليوم واعر بزاف، غزال صراحة، جو واعر. ها نتوما كما كتشوفوا الدريسيه واعرة ونقيه. so نخليكم مع هاد اللقطات مباشرة بلا موسيقى لا والو، طبيعية. صافي الترامبيه جات الدراري، ها هي شو هاي دابا نطلعوا فيها ان شاء الله. Moments later. الاخوان جبرتونا دابا حنا في عقبه كومير، هذا الموطع هذا اللي معروف في طنجه، هي هذه عقبه كومير كما كتشوفوا. ها هي عقبه كومير بالنسبة للناس طنجه كتوحشوا طنجه، وهذه هي طنجه صراحة. يعني هذه هي بحال نقولوا مدينة قديمة ديال طنجه نوعا ما، يعني هذا الموطع معروف عقبه كومير. ها هو ايمن معنا حتى هو، نهار غزال كما قلنا لكم. دابا ان شاء الله غادي نتوجهوا حنفطه ولا الحافة؟ تنوصلوا ليه خاوي الريح اللي مزيان ياك. ودابا الحافة تينا عارف الصباح كتكون مزيانه، في العشية سوق خاوي تينا عارف. المهم احنا ماشيين دابا، كاينه واحد الكنيسة هنايا هي معروفة هادي، جاو كينحسوا فيها عاد جنا كاع دابا، ما كاين لا ايمان لا والو. so خليكم معنا اليوم. ها هي التسامح الديني. شي يقول لك الناس في الجناكه راه شي واحد بوبراني ناعس ديك الميك شواه. هاي طيب. دابا جبرتونا في الشارع حسن ثاني، تا هو شارع قديم عاوتاني من اعرق الشوارع اللي كاين في طنجه هو هذا. هاد الطلعة هادي كطلعنا عند مرشان، اذا طلعنا لهنايا مرشان مطافي زدنا هاودنا اوصلوا الجماعة تما كتكون عزيزه. اذا غنزيدو نطلعو دابا فحالنا هيدا وغندخلو لواحد الزنيقه هيدا تما فين كاين كابو ديال المرشان. لا حصل دابا رجعت تما واحد الرياض وكذا، باش عطيت واحد الفلوس تمايا غترجعو غادي تجبروه. شنو قلنا دابا غادي نطلعو شارع حسن ثاني هو هذا شارع تا هو المهم معروف في نعرف طنجه وكذا. غنمشي نسول. علاش كتعجبني مرشاني انا وهاد الجوايه هادي؟ علاش فيها شي مناظر خلابة، علاش الدنيا هنايا عالية واعرة بزاف. علاش هاد الموطع جاني في الطلعة ديال شارع حسن ثاني هنايا، شوف هاد المنظر هذا عجبني واعر. احنا دابا في مطافي، الحومه ديالي قديمة، يلاه نجبروا واحد مول الشفنج مفتوح. كنت كنشري من عندهم شحال هادي، عنده واحد الشفنج واعر بزاف صراحه. المهم هادي الحومه ديالي القديمه، كنت كنسكن في هاد الزنيقه هادي، غنطلعو عليها. شحال سكننا هنايا، والله الا انا كنسكنو هنايا، ديال الحومه ديالي القديمه، هنايا كبرنا وترعرعنا. هذه هي المرشان. اذا ديك مول الشفنج راه مفتوح الاخوان، نجيو من عنده شي حاجة شفنجات واد. اختار اختار. وانا قلت ما تبقاش كي مارشي بغيت نقول قدام هذيك العم البوليس عيطت كوسي. صح كما شفتوا معنا هذه واحد panadería ولا مخبزه اللي معروفة هنا في مرشان، قديمة بزاف، كتبيع داك الشيء رخيص. ديك الحرشات اللي شفتوهم صغارين مدورين ديك كيعملوا درهم الواحدة، وديك الطرطات كانوا حتى هما شي 10 دراهم وقيله، 10 دراهم. ورخاصين وشي حاجة واعرة وقديمة حتى هي هنايا. واخا تشوفوا ديك النحال ولا شي حاجة، راه النحال شنو ما عارفين مقيم كيرعاوي في الحاجة اللي نقية، فهمتي؟ وباش كيعدلوا الحساب. هادشي اللي كاين دابا نهاودو ما عرفناش من حنا قربنا دابا حنايا في نعاودو الحافة، ياك الحافة على حساب فيها منظر واعر، اما هي باللي صراحة ما خدامه في العشية كتكون عامرة بزاف. ودابا الصباح كنقدروا نشوفوا في وسط السيمانة نقدروا نجبروا شي مطعم مزيان. حنا في حتى هي مزيونه بزاف، وانما الدراسة واسعة وصافي، ما كاينش شي منظر واعر. وهادشي اللي كاين، وخليكم معنا تنوصلوا للحافه ان شاء الله. شوفوا الاخوان هاد المنطقة اللي كتشوفوا هنايا خضراء، هادي راه هنايا كاين campo د مرشان وما بقاش، عملوها جوج ديال الرياضات، واحد جوج ديال campos د الكره راه هما فين هما جوج هنايا، وهذا ديال العواو صغارين، يعني هاد ديال الرياضة وهذوك ديال الالعاب ديال العواو صغارين. كنشوف اليوم تبارك الله الدنيا عامرة، يعني يسقوا الصيف مع الجو واعر، بنادم خرج يفوج يتريض يبدل الجو، هادي شي حاجة اللي واعرة صراحة. هادشي هادي المهم واعرة واعرة بزاف كتعجبني. حنا دابا هوادين سخرنا شي حاجة نفطر، نفطروا تما ان شاء الله. الجو بنادم ناشط تاع بيس الحمد لله السلام. انا خلي الربع صافي. الله يرزق اليوم الرفيع مع الحرارة صاحبي، كنقول لازم جوج خراصه وكذا. دابا غادي نعاودو بحالنا، قررنا نمشيو للحافه بحال اللي قلنا، نمشيو للحافه والسلام، نعاودو نمشيو للحافه. بحال 3000 whoop who's later. احنا وصلنا هذه الدخلة كما كتعرفوا، ها علاش الحافة. شوف على view هذا الاخوان واعر بزاف صراحة. دابا خصنا نفتشوا الموطع ديالنا، الله نجبروا شي موطع مزيون. هانتوما كما كتساراو معنا كما هو هادي حتى نتوما ريحو هنايا، اين ريحو هنايا هاد الزليجه هادي. منذ افتتاحه سنة 1921 ألهم مقهى الحافة بمدينة طنجة العديد من الأسماء الشهيرة التي تركت بصمتها في تاريخ البشرية. محمد شكري، كوفي عنان، وينستون تشرشل، أشهر رئيس وزراء عرفته بريطانيا عبر تاريخها، لويس إدوارد الكاتب الإسباني الشهير، بول بولز وغيرهم من المشاهير الباحثين عن التأمل كانوا قد قضوا الكثير من الوقت في هذا المكان الهادئ المطل على مضيق جبل طارق. أخذ مقهى الحافة سمعته من قيمة المشاهير الذين زاروه من عالم السياسة والفن والأدب. اليوم لم يبقى من عراقة الحافة إلا الاسم، فقد تغير زائرها ولم تعد تجذب الكتاب والروائيين والفنانين والمتأملين الذين كانوا ينغمسون في عزلة أدبية وروحية وفنية. Close till I get up, time is barely on our Side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the waste. 1 hour later. صافي الاخوان، جبرتونا على فطرنا الحمد لله، وبقينا جالسين شي حاجه كما شفتوا معنا. ديك الفطور هذاك بقينا شي شحال صاحبي ايوا بقيت كنهضر شحال تينا موراه هاد اللقطه نخليها وحال الراجل موراها يا بوفان دار بدا كيضحك على صاحبي بقى واقيلا نتاعك. ايمن، هذاك الفطور قال لك الوزيره 20 درهم هكذا، عقلت شنو فطور وصلت تقريبا 120 درهم ياك، مع الترامبيه واتاي واللعيبات. وهذا جوتنا خفيف حالنا الاخوان، نمشيو بحالنا شي paseo عاوتاني وقيلا نعاودو على السوق د برا تما، نمشيو بحالنا نعاودو لا جلانا كامل. هادشي اللي كاين، وكنتمنى انكم كتستمتعوا معنا وكدوزوا وقت مفيد معنا في هذا الفيديو هذا، ماشي مفيد المهم كتستمتعوا والسلام. هادشي اللي كاين الاخوان، وخليكم معنا حتى شي لقطات اخرين ان شاء الله. ودابا جبرتونا الحجرة غنام او ما يعرف عليها بالحافه، وكتجبر الناس بحال هادوك كيربيو هاد الكلاب ايمن، كيتعاشروا معاهم يا ولدهم يربي شي هادي. هادشي ما كتشوفوا معانا. الجو اليوم صراحة جو صيفي ديال اليوم الربيع، صراحة جو واعر بزاف. انا نطلع فوق هاد الحجرة هادي، ها كما كتشوفوا يعني هو الضو بزاف، éclairage بزاف. هانتوما كتشوفوا الدنيا عمرها، بنادم كيخرج يبدل الجو يفوج. صراحة تقول الصيف، انا عجبني النهار ديال اليوم صراحة، يعني ما ندمتش علاش خرجت، واعر بزاف. كما كتشوفوا يا سلام يا سلام، جولة صباحية كما ينبغي. الحافة دابا نعاودو فحالنا دابا paseo ولا جينا للدار، صافي رجعو فحالنا. هذا هو الصباح ديالنا داز مزيون صراحة، اذا طنجاوي كيدوز الصباح ديالو. مقهى حنفطة ها هي، حتى هي عاوتاني واعرة بزاف صراحة، حتى هي مقهى تاريخية عندها ما تقول. الجمعة ما بين المغرب والعشاء كيعملوا الطرب الأندلسي. كنت صورت واحد فيديو واحد مرة أو كاين تمايا، وها هي جبرتونا هوادي. كاين هذا الرسومات الفنية أيدي طنجاوية. دابا هذه الهبطة ديال القصبة في كنس هنايا سيني الكاسر سينما كابيتول، معروف هاد الجهة هادي حتى هي محسوبة على مدينة قديمة. وعندي هنايا واحد فيديو كنت دارت على هاد الجهة هادي ديال المدينة القديمة. ها؟ خليهم الليل هنايا ولا ما يتلفوش، ما كاينش بزاف ال vidéos، اما غير هنا حق الحرارة اليوم صاحبي، والله الا الحرارة وسخانة وسخانة ماشي غير قايلة، لا والله الا سخانة زعما النهار اليوم واعر، نهار بحال هادشي اللي كاين. حنا باقيين في الجولة ديالنا، ما عرفتش يمكن غالبا غادي ما بقاش شي حاجة بزاف هنايا، يمكن نقدروا نساليو فيديو دابا هنا شي حاجة، ولا نساليوها في سور المعكازين ايمن، صافي نساليوها في سور المعكازين. واليوم مع اليوم الخميس كاين السوق، يعني كيكون السوق، كيكون السوق، كتكون الدنيا عامرة شي حاجة. تما كتشوفوا الرواج الخضوره، الحمد لله الخير موجود، بركة موجودة، الدراري كتصور اللعيبات، بدات كتدخل الثقافة ديال التصوير. شي واحد كيعيط لك عيني. نتوما معنا بحال اللي كتسالاو ولا رجلاكم. انا جباله ديالنا الله يعاونهم الله يسهل عليهم. لا شوية ما نتوما كتسارو من dédicace الناس ديال الغربة واحد واحد كما كنتو في العالم، dédicace من طنجة وهاد العالم، يعني كانوا كيعيشوا هنايا وكيسكنوا هنايا وشحال ما شافوا هاد الموطع هذا. حدائق المندوبيه راه هي شوفها. ايوا نتوما وهادي راه نتوما طنجاوه ديالنا. السوق د برا والساحه، ساحة ابريل، ما عرفت، سينما الريف. المهم ها نتوما اخوان كتسارعوا والسلام جالسين. ايمان التاكسي كندور باش يتشبروا راه فاين. حق المشكل هذوك يضربوا دوره اولا نخرجوا بحالنا راه فاين. ما حناش هادو. خاوية ما دابا الطريق عامرة فاهم. 346 minutes later. الاخوان ديالنا وخوتنا وحبابنا، كنظن هنايا دي تسهله، ماشي كنظن، لا صافي هنايا دي تسهله الجولة ديالنا. ايمن مشى بحالو، عيطولو شي شغل، شي واحد عيط له مشى، تفارقنا. دابا جبرتوني بالحومه، دابا شي حاجة ندخل بحالي. المهم دوزنا الصباح، دوزنا الصباح ديالنا، فطرنا في الحافة كما شفتوا. كنتمنى الفيديو هذا يكون ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله، وما تنساوش اخوتي اللي عجبو j'aime j'aime j'aime، تابوناو معنا في la chaîne باش يبقى دائما يجيكم الجديد ان شاء الله. وهادشي اللي كاين اخوتي، وخليتكم الراحة في الساعة ودمتم سالمين، ونهاركم مبروك الا كنتو عاد تشوفوا هذا الفيديو هذا، الا كنتو تشوفوه بالليل تصبحوا على خير. السلام عليكم، ونشوفكم في شي فيديو اخر. السلام.